عليكم يا شباب ويا بنات. في اليوم مقطع غريب شوية، لأنه راح نجرب creative server Brick Pixel. ايه، المهم يلا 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 شوفوا خريطة، نزلت mod خريطة. هذه كلها بنايات شاهقة. شوفوا، وهذا مبنى خاص بي، راح شوفوا. يلا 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 يلا. راح اشوف. تعال دحين، هذا صديقي دحين، بل عمي دحين. تعال دحين يا ربي. أحس هنا في تحدي أو شي من هذا القبيل، راح نجرب. وفي Sky Wars. خارج admin، كنت أتكلم معاهم صوت Discord. أوه. والآن العكس، العكس. نروح ال Discord. عندي في فيديو ما خاطر إذا بكون عندي Discord و Minecraft شغل يصير شغل glitch، صوت ما يتسجلش. هذه هي المشكلة. إن شاء الله يسقموها ونهضر معاهم وتحلى. راح أشوف دحين. تعالوا على creative. يا ودي قلت لك يا اخي، قلت لك بلي عم اعمل فيديو. البوابة عالم السماء للأسف الكل تمنى هذه الإضافة وأنا منهم. دقيقة حشوف. إيه هنا، وهنا حنلعب شوي. بسم الله. الله الله الله. شوف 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 شوف. يلا. يلا العب العب العب. دقيقة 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 دقيقة. أهم شيء والكل انتظره وهو المتجر. دقيقة بنذهب إليه. server، وش server؟ server هنا نروح home منزل بالعربي، home أو منزلي العزيز. daily. عندما تشوفوا هاي العبارة daily معناها هدية. راح أفرجيكم. دا مش Discord، كاين Discord نوم. daily. روحوا عند الصندوق، صندوق، واضغطوا هكا هكذا. 400، 700، وبختار هيك. عندي أنا 6. راح أطور غرض، ما بعرف إذا أطور، حشوف. عندي bow، وهذا skin ي رسميا، هذا هو skin ي رسميا. خدت منذ بداية السلسلة عم أغير skin ات. هذا هو skin ي. وعندي كلاب. Happy Ghast. دقيقة شوف كيف يطوروا ولا ما بعرف، لازم تطويرها. بنيت مزرعة تحت، هي مزرعة خرفان البقر، وتحت الدجاج. وأهم شيء راح تشوفوه Happy Ghast، وهي مزرعة الخوخ. شوفوا شوفوا الإمكانيات كيف صيف، ما فهمت. نشوف هذه إنتاج شوية قليل، ما بعرف ليش. ال Happy Ghast يلا. إذا بدكم نضرب جولة اكتبوا التعليقات. راح أشوف إذا تنفتح هاي المنطقة. كيف؟ إيه منطقة صديقي، هاد بيته اسمه أيوب، في اثنين أيوب راحت ما بس غير حسابه إلى black. بعرف ال mobs ما بي يظهروا، بس حل مشكلة قريبا. وافتتاحية المتجر، قلت افتتاحية المتجر أجت الشتاء. بسم الله، افتتاحية المتجر باسم لكم. يلا بسم الله. متوقع ولا متوقع؟ Easy easy يعني. بسهولة تأثر. المهم يلا يلا يلا. تم إلغاء إنشاء المتجر. ما فهمت. حشوف حشوف. ما بعرف شو معناها، بس المهم ما علينا. هنا المنظر. هي بتكون حلقة ما بعرف انها قصيرة قليلا، بس ما في احداث مهمة في السيرفر. المرة القادمة راح نجي بس بفعاليات السيرفر. عندما تبدأ الفعاليات بنكون بلشت الفيديو، أكيد تكون بلشت بنكون نعمل على فعاليات. هاي ما عندي مصاري، إذا كان عندي مصاري إن شاء الله بنعمل وبنعمل عليه فيديو. عملت هيك طريقة لكي أصدقائي بيجوا بيعرفوا من الفيديو. يلا روح. عندي صديقي قديم، حشوف إذا ينفتح. هي منطقة آدمن. أوه الكهف. وهنا بتكون خلصت الحلقة اليوم، وبس كان معكم عمي، خليكم على المقاطع الجاية. تكونوا بخير وبس، مع السلامة، يلا bye bye. إن شاء الله راح أعمل الفيديو المنتظر عن Bow Strike. لا مو عن تحديث قوة خارقة، الكل كره هذا التحديث. راح أنزل عن ال mode الجديد، mode هجوم العمالقة الجزء الثاني إن شاء الله. وبس كان معاكم مامي، مع السلامة.